دخلت مغسلة السيارات وطلعت بعالم ما يعرفني. مع كل دقيقة تمر كنت أصغر، لين وصلت مرحلة أني اختفيت. كنت راجع البيت متأخر مثل أي ليلة عادية. الشارع كان فاضي والجو ساكت بشكل مريح. وقفت عند المغسلة الآلية ودخلت السيارة. كل شيء بالبداية كان طبيعي، صوت الماي، الفرش، الضوء الأبيض فوقي. بس بنص المغسلة حسيت إن الوقت صار أبطأ، كأن كل شيء حولي قام يختنق. ولما طلعت من الجهة الثانية عرفت إن في شيء غلط. الدنيا كلها صارت أبيض وأسود، والشوارع، اللوحات، حتى السماء، كل شيء فقد لونه إلا أنا. وقتها بديت أحس إن الناس مو طبيعيين، كانوا واقفين بس بدون حركة، كأنهم صور قديمة. رجعت أطالع نفسي وانصدمت، صار شكلي أصغر، مو بشكل واضح بالبداية، بس كل ما مر الوقت كنت أصغر أكثر. وجهي، صوتي، حتى ملابسي قامت تكبر علي. والأسوأ من هذا كله ما كان في أحد يلاحظني، كأن العالم قام ينساني شوي شوي. كل ما حاولت أتحرك، كل ما حسيت أن المكان يصير أهدى، أبرد، أبطأ، لين وصلت مرحلة ما عاد أعرف نفسي. كنت أشوف نفسي قاعد أختفي، مو قاعد أموت، بس قاعد أختفي، كأني ما انولدت أصلاً. شكلي كان قاعد يصغر ويصغر ويصغر لين صرت ياهل. وآخر شيء ما بقى إلا السيارة واقفة بنص الشارع، والشارع فاضي والباب مفتوح، كأن أحد كان موجود هناك واختفى.